يا فارس، ايوه يا استاذ. يا فارس الكروش اللي في مناخيري. لا من جوه، من جوه يا فارس. يا استاذ كنت ناوي تشلني. يا اخي فشر، رضيت حالي عشان بالي ما عرفت حالي يوم، وشفت طبع الندم بعديكم طول اليوم. وكان فين اهل المرام اروح اتحلم اهل المرام وراحوا من على السرير بالليل. على باب ضرب المهابيل. اجري يا فارس. يا رب يا رب. شكرا يا فارس. أكبر أستاذ. يا فارس. استنى يا أستاذ. يا فارس. أيوة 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 أستاذ. يا فارس الكروش اللي في مناخيري. لا من جوه، من جوه يا فارس. يا استاذ مفيش بيرسون. يا فارس. ايوه يا استاذ. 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 اعدل لي يا ابني رجلي لقدام، ريحها لي شويه. بالراحه بالراحه يا فارس، بالراحه بالراحه بالراحه. ايوه والتانية يا استاذ. والتانية والتانية يا فارس، والتانية يا حبيبي. بالراحة بالراحة يا فارس، بالراحة بالراحة. ما تبعدش عني عشان لو حبيت ارجعهم تاني يا فارس. ماشي يا استاذ. يا فارس. ايوه يا استاذ. يا فارس. ايوه يا استاذ. يا فارس. ايوه يا استاذ. لا روح لهم، هم اللي بيندعوا عليك ورا يا فارس. يا فارس. ايوه يا استاذ. ما اعرفش حاجه دخلت في عيني. فين يا استاذ؟ يا فارس. ايوه يا استاذ. يا فارس. ايوه يا استاذ. يا فارس. ايوه يا استاذ. توكلنا على الله يا فارس، توكلنا. انت يا استاذ. توكلنا على الله. يلا يا استاذ. يا فارس. ايوه يا استاذ. البتاع ده اللي بيكبر الصوت. يا استاذ. طب تعالى اظبطه لي عشان يبقى صوتي كده حلو كده. شكرا يا فارس، شكرا. عفوا يا استاذ. يا ليلي يا ليلي معرفش حاجة دخلت في عيني. فين يا استاذ؟ يا فارس. ايوه يا استاذ. يا فارس. ايوه يا استاذ. يا فارس. يا نعم يا استاذ. يا فارس. ايوه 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 يا استاذ. ايوه يا استاذ. نبقى يا فارس. والله ما طلع اساس اللي ما بعرفش. فك لي الزرار عشان ضيق على نفسي. بلاش الزرار بس كده يا استاذ. يا ليلي يا ليلي. يا فارس. ايوه يا
يا استاذ. هي الموسيقى مش شغاله ورايا يا ابني. لا تشتغل يا استاذ. شدوا بنتوا طبل يا باشا. يا ليل فارس، انا مش سامع حد من الموسيقى خالص ورايا شغال يا فارس. لا دول مصدعيننا يا استاذ. طب يا فارس. النبي ان كنت ناوي تشلني. يا استاذ يا اخي فشر، وإن كنت ناوي فارس. أيوة يا أستاذ. طربوش معدول يا فارس؟ معدول يا أستاذ. فارس صباح جه في حد. ده مرخير يا أستاذ. لا مؤاخذة يا ابني، لا مؤاخذة. أنا رضيت حالي عشان بالي معرفت حالي يوم، وشفت طبع الندم بعديكم طول اليوم. أبشا وزيك. وكان فين يا للملامة وحدة تحلم يا للملامة راحوا من على السرير بالليل. تجيب وتسأل زمان الحب كان مين اللي مضايقك بس يا استاذ؟ بص وانا هقول لكم الحب كان زمان. زمان كنت انا وحبيبي لما بنمشي في الشارع ونهز ايدينا ونهزها، وكانت الناس بتبص لنا كتير قوي قوي، تقولوش ان الكحكه في ايدي اليتيم عجبها. وكان الحب بيجمع زمان ما بين قلبين. يا ليلي يا ليلي. بص بص، كنت انا وحبيبي زمان، كنت انا وحبيبي زمان فارس. ايوه يا استاذ. في حد امبارح؟ خليك جنبي يا ابني عشان لو في حد يقول حاجه. وكانت ام حبيبي دايما بعدي من تحت البلكونه بتاعتهم. ايوه. واول ما تشوفني معدي الوليه. ايوه جايه اهي. جايه اهي. يعني الوليه، عارف يا فارس انت زمان بقى لما كنت تبقى انت ماشي كده من تحت البلكونه. ايوه يا استاذ. وام حبيبتي. ايوه. حبيبتي ولا حبيبي يا فارس؟ لا حبيبتي يا استاذ. وكنا بنحب بعض خالص خالص خالص. يا ليلي يا نهار اسود يا عين. يا ليل يا ليل يا ليل. بس ما اعرفش مين اللي اداني زومبا ما بينه وما بين حبيبي وخلى حماتي اللي كانت ام حبيبتي بقت. استنى انا اقول لك. تلاقي لذيذ اللي اداهولك. انا اقول لكم. استنى استنى اشرح لكم. اشرح لكم. فارس فارس دخل القميص يا ابني. اهو يا استاذ. شكرا يا فارس. العفو يا استاذ. هو كله بحسابه. هو كله بحسابه يا فارس، انت مش بتشتغل لله يعني. وكانت ام حبيبي تبقى واقفه في البلكونه بتاكل الرز بالفراخ وصباعها يتحط وبتزلنا وهي واقفه ورا في البلكونه. سبانخ. سبانخ ام حبيبي كانت بتاكل سبانخ وصباعها يتحط في التليفون. ويا ليلي يا ليلي يا ليل. ايوه خالص. وعلى بالضرب المهابيل من صبح لحد الليل. وعلى بالضرب المهابيل من صبح لحد الليل. الحلو ده مشني وسابني. الحلو ده مشني وسابني. على باب ضرب المهابيل. اي عين. على باب ضرب المهابيل. على باب ضرب المهابيل من صبح لحد الليل. على باب ضرب المهابيل من صبح لحد الليل.
ذهب العين على باب ضرب المهابيل، والصبح لحد الليل على باب ضرب المهابيل، من الصبح لحد الليل والحلو ناداني وناتي، الحلو ناداني وناتي، والحب فخر الليل على باب على باب ضرب المهابيل. انا قادر اروح وماشي والحلو ما مسا ما جاش، انا قادر اروح وماشي والحلو. يا فارس يا فارس، ايوه شكرا يا دي يا فارس. ايه يا استاذ؟ امسك الحته يا استاذ. شكرا يا استاذ. هتحل يا استاذ؟ لا انا قادر اروح وماشي والحلو ما لسه ما جاش، لا انا قادر اروح ماشي والحلو ده لسه ما جاش، الحلو ده لسه ما جاش، يمكن في عنده غسيل على باب ضرب المهابيل، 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 على باب ضرب المهابيل. ضرب المهابيل. يلا استنى، لا كله وانتظرونا بفيديو جديد مع انا ولعة. باي باي. ما تعملش ستوب يا فارس، اجري يا فارس، اجري يا فارس.